Salut tout le monde. Alors, بالنسبة لهاد la vidéo, غنشوفو le domaine de définition ou bien comment déterminer un domaine de définition. يعني كيف يمكن نحددو مجموعة ديال التعريف. Alors, l'exercice عندنا 3 fonctions. f1 de x égale à 3x plus 4. Alors, كما كنلاحظوا بأن x la puissance ديالو positive اللي هي 1. alors ماشي نيجاتيف وكتنتمي ل n يعني صحيحه طبيعيه يعني ما فيها لا غاسين كاري ما كاينش x في المقام ما كاين والو. alors كيبان لينا بان f1 de x c'est un polynôme وحنا كنعرفوا بان tout polynôme son domaine de définition est R. alors بالنسبه ل d de f1 يعني le domaine de définition ديال la première fonction غيكون كيساوي لنا R. pourquoi car f1 est un polynôme. alors la fonction f1 هي حدودية polynôme. alors شنو هو الدومين دو ديفينيسيون هما شنو هما لي نومبر اللي نقدر نحسب ليهم ليماج ديالهم بهاد لا فونكسيون. لا فونكسيون كيما شفنا ان بولينوم يعني جميع الاعداد نقدر نحسب ليهم ليماج ديالهم سون بروبليم. سي بور سا كيكون دي دو اف 1 سي ار. alors كيما كنعرفوا اي بولينوم كيل كو سوا لا بويسانس كيكون ديما son domaine de définition, c'est R. Alors maintenant, on passe à F2. F2 de x égale 1 sur 3x plus 4. alors كنلاحظوا بان x كاينه في لو دينوميناتور يعني كاينه في المقام وحنا كنعرفوا في الرياضيات المقام ما يمكنش يكون كيساوي صفر. alors مثلا 3 على صفر هذا ماشي عدد في الرياضيات 5 على صفر ماشي عدد في الرياضيات. alors voilà pour ça خاصني نحسب لو دومين دو ديفينيسيون غيكون جميع الاعداد من غير واحد العدد اللي غيعطيني في المقام صفر. alors هذاك خاصني نحيدو من مجموعه التعريف اللي غتكون r او لا من اكبر مجموعه اللي هي r. alors d de f هو x كينتمي ل r avec la condition que 3x plus 1 plus 4 اللي هو le dénominateur خاص يكون différent de 0. alors في هذه الحاله عندنا le dénominateur est une équation du premier degré. alors غنحلها كما كنحل معادلات من الدرجه الاولى. alors 3x plus 4 différent de 0 ça veut dire 3x différent de moins 4 et x différent de moins 4 sur 3. alors شنو كيبين لنا هادشي بان كل x كينتمي ل R هو حل المعادله بشرط ما يكونش ناقص 4 على 3. ناقص 4 على 3 هو الوحيد اللي ما نقدرش نحسب ليه ليماج ديالو. alors نقدر نكتب d de f هنايا f2. alors d de f2 كيساوي R كامله من غير sauf l'élément moins 4 sur 3 et voilà. alors هذا هو d de f2. alors بالنسبه ل d de f3 شنو كنلاحظوا بان عندنا لا racine. alors عندنا f3 de x égale racine 3x plus 4 وحنا كنعرفوا بان لا racine ديما العدد اللي à l'intérieur ديال لا racine خاصو يكون بوزيتيف ما يمكنش يكون نيجاتيف. alors غنديروا d de f3 هو quel que soit x كتنتمي ل R la condition هي 3x plus 4 تكون أكبر أو يساوي صفر. alors كيفاش غنحل هاد المتراجحة من الدرجة الأولى؟ نقدر نحلها كيما شفنا في لي ديرنيي فيديو كيما كنحلوا متراجحات من الدرجة الأولى يعني في الأول كنحسبوهم كمعادلة وكنديروا الطابلو الخاص في المتراجحات من الدرجة الأولى وعاد كنشوفوا لا كونديسيون اللي عندنا ديال supérieur و égal à 0 فين كاينة فينا مجال. alors هادشي اللي غنديرو. alors 3x plus 4 كتساوي صفر. alors 3x كتساوي ناقص 4. alors x هي ناقص 4 على 3. alors هلا فوالا كيما حليناها في الاول كمعادله مي دابا ما محتاجينش حنا غير الحل ماشي كتخالف صفر بحال المقام خاصنا نديرو جدول من موال لانفيني. علاش؟ حيت متراجحه بلس لانفيني موان 4 sur 3 هو اللي كتساوي فيه صفر. x 3x زائد 4 كنديرو هنا لو سين دو ا هو 3 الوغ بوزيتيف وهنا العكس ديالو سي نيجاتيف. الوغ هذا لو طابلو ديال المعادله من الدرجه الاولى ماشي من الدرجه الثانيه. الوغ دابا حنا بغينا فين اكبر او يساوي صفر. الوغ اكبر صافي دير بوزيتيف يساوي صفر. الوغ هي كيساوي صفر. الوغ كنلاحظوا بان في هذا المجال عندنا بوزيتيف. الوغ من موان 4 sur 3 حتى بلس لانفيني. الوغ شنو غيكون d de f3 هو من moins 4 sur 3 l'intervalle jusqu'à plus l'infini. علاش درناه fermé parce que
supérieur ou égal à 0 أكبر أو يساوي صفر. Et voilà هادشي كيفاش كنحلو هاد l'exercice. Alors maintenant غنديرو un deuxième exercice. Alors بالنسبة لهاد التمرين كما كتشوفوا فيه تقريبا معادلات من الدرجة الثانية. Mais la question c'est déterminer le domaine de définition des fonctions suivantes. Alors نفس التمرين الاول غير بدلنا لي فونكسيون معادلات من الدرجه الاولى. ابلغ بالنسبه ل f1 دو x كما كنلاحظوا بان لي زيكس كاملين كاينين في لو نوميناتور لا بويسانس ديالهم اي بوزيتيف اي ماشي غير بوزيتيف ابارتي ان يعني سي ان بولينوم. الوغ f1 est un polynôme وكنعرفوا tout polynôme son domaine de définition c'est r. alors directement غندير d de f1 égale à r parce que car f1 est un polynôme. alors voilà. alors هادشي بالنسبه ل f1. بالنسبه ل f2 كنلاحظوا بان x كاينه في النوميناتور ما غديرلناش ان بروبليم مي كاينه حتى في لو دينوميناتور وكنعرفوا في لي ماتيماتيك لو دينوميناتور ديما خاصو يكون ديفيرون دو 0. alors voilà maintenant غنشوفوا واش ديك ليكواسيون واش كاين شي عدد اللي غيقدر باش نعوضوا فيها وغيعطيني 0 في المقام وداك العدد خاصني نحيدو من مجموعه التعريف. ما غيكونش مجموعه التعريف باسكو مجموعه التعريف كيكونوا فيها غير الاعداد اللي نقدر نحسب الصور ديالهم والعدد اللي غيعطيني صفر في المقام ما نقدرش نحسب ليه الصوره ديالو باسكو جو بو با مثلا كالكولي 3 على 0 ولا 5 على 0 ولا 6 على 0. alors بحال الطريقه الاولى غنديرو d de f2 هي égale x appartient à r et la condition هو le dénominateur خاصو يكون différent de 0. alors 3x carré plus x moins 2 est différente de 0. alors différent de 0 معادلة من الدرجة الثانية ما نقدرش نخلي x في جهة ولا غير في جهة. alors محتاج باش غنحسبو دلتا pour savoir شنو هما لي سوليوشن. دوك لي سوليوشن هما اللي غيعطيوني صفر في المقام هما اللي غنحيدهم من المجموعه ديال التعريف. الوغ كنعرفوا بان لو دلتا عنده 3 كا اما يكون نيجاتيف ما كاينينش دي سوليوشن الوغ ما غنحيدو والو من ار الوغ غيبقى الدومين دو ديفينيسيون هو ار. اما الا كان دلتا ايكال 0 غيكون عندي سوليوشن وحده وهي اللي غنحيدها من لو دومين دو ديفينيسيون يعني غندير ار ناقص ديك لا سوليوشن. sinon là كانوا عندي دو سوليوشن بجوجهم غنحيدهم من ار. et voilà maintenant غنحسبوا لو دلتا. alors a كتساوي 3 b كتساوي 1 و c كتساوي ناقص 2. والحل ديال المعادله من الدرجه الثانيه غتلقاو واحد الفيديو خاص به في البلاي ليست نيت اللي درت لكم. alors غنحسب دلتا اللي هي b كاري moins 4 ac. alors دلتا هي 1 كل au carré moins 4 fois 3 fois c اللي هي moins 2. alors delta c'est 1 4 fois 3 c'est 12 12 fois moins 2 c'est moins 24 moins في moins هي plus 24 اللي هي 25. وبحال هاد ليكواسيون انا كنت حليتها لكم في l'exercice اللي قبل. alors هادي عندنا دو سوليوشن vu que delta est positif. alors x1 اللي هي moins b moins racine delta sur 2a ou x2 اللي هي moins b plus racine delta sur 2a. alors غنعوض غتجيني ناقص 1 ناقص جذر 5 على 2 في 3. انا غنحسبها فيت في الا بغيتو تشوفوا كيفاش كيتحلوا معادلات من الدرجه الثانيه راه عندكم دي فيديو خاصين معادلات من الدرجه الثانيه. alors ناقص هادي غاسين 25. alors ناقص 1 غتجيني ناقص 5 هي ناقص 6 على 6 اللي هي ناقص 1. اما هادي غتجيني غنعوضها بناقص 1 زائد جذر 25 على 2 في 3 اللي هي 4 على 6 اللي هي 2 على 3. الو عندنا جوج حلول ناقص 1 و 2 على 3 ما يمكنش يكونوا في الدومين دو ديفينيسيون علاود بجوجهم غيعطيوني صفر في المقام. الو دي دو اف 2 شنو غيكون هو ار كامل ابار لي دو زيليمون sauf les deux éléments moins 1 et 2 sur 3. et voilà هذا هو d de f2. alors بالنسبه ل f3x كانت هي لا راسين ديال 3x carré plus x moins 2
وكما شفنا بان لا غاسين ما يمكنش تكون نيجاتيف. الوغ دي دو اف 3 دومين دو ديفينيسيون يعني اي عدد نقدر نحسبه صف الاعداد اللي غيعطيوني عدد سالب، ولا غاسين ما يمكنش يكون داخل عدد سالب. الوغ فوالا اكس كينتمي ل R، لا كونديسيون هي 3x au carré plus x moins 2 تكون اكبر او يساوي صفر. ça veut dire positif. alors باش تكون بوزيتيف هذه شنو هي؟ متراجحه من الدرجه الثانيه. وعندكم فيديو خاص كيفاش كنحلوا متراجحات من الدرجه الثانيه. اول حاجه كنحلوها كمعادله، وثاني حاجه كنديروا جدول خاص بها، كل دلتا عنده جدول خاص به. هذه كمعادله هي اللي خدمنا في السؤال هذا اللي قبل. الوغ عرفنا شنو هما لي سوليسيون، هو ناقص واحد وجوج على ثلاثة. انا ما غنعاودهاش فيكو يلاه درتها دابا. الوغ لقينا دو سوليسيون ناقص واحد وجوج على ثلاثة. ثاني حاجه غندير هي الجدول اللي خاص بدلتا بوزيتيف كيكونوا فيه هاد لي دو سوليسيون، كنرتبوهم من الصغير للكبير، يعني ناقص واحد عاد ندير جوج على ثلاثة، و كندير هنايا عكس اشاره هو ثلاثة. الوغ العكس ديالو سي نيجاتيف، وهنا بوزيتيف. وهنا 3x كاري بلس x موان 2. الوغ حنايا بغينا فين اكبر او يساوي صفر. لقينا فين اكبر او يساوي صفر، اكبر من في هاد لابارتي وفي هاد لابارتي وكيساوي صفر، يعني اس هو من موان لانفيني موان 1 2 sur 3 بلس لانفيني، وغيكون هو دي دو اف 3 يعني هو لو دومين دو ديفينيسيون. الوغ فين هاد المتراجحه بوزيتيف من موان لانفيني جوسكا موان 1 فيرمي union من 2 sur 3 jusqu'à plus l'infini. et voilà حنا شفنا كيفاش كنحسبوا لو دومين دو ديفينيسيون. الوغ غندير واحد الريزومي صغير بالنسبه لو دومين دو ديفينيسيون. الا كان عندنا بولينوم هو اكس يكون لا بويسونس ديالو ديما تكون عدد صحيح طبيعي، يعني واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، ما يكونش في المقام، ما يكونش لا غاسين، ما تكون والو. alors كيتسمى بولينوم. و tout polynôme son domaine de définition est toujours R. ثاني حاجه هي الا كان عندنا x كاين في المقام، مهم خاص المقام كامل يكون كيخالف الصفر، وهذه هي لا كونديسيون اللي كندير x كينتمي ل R بحيث المقام كيخالف الصفر. الوغ الاعداد اللي غيساويو ليا صفر في المقام كنحيدهم. الوغ بحال كنحل ديك المعادله الا كانت من الدرجه الاولى كنحلها، الا كان عندها حل واحد كندير R ناقص داك الحل، او لا R صف داك الحل. معادله من الدرجه الثانيه حتى هي كنحسب شنو هما الحلول ديالها باستعمال دلتا. الوغ دلتا عندنا ثلاثه الحالات، الا كان سالب ما كيكون حتى شي حل، الوغ الدومين ديفينيسيون كيكون هو R. الا كان كيساوي صفر كيكون حل واحد، الوغ كنديرو R صف داك لا سوليسيون اللي هي x0. اما الا كان دلتا بوزيتيف بحال هاد الحاله كندير R ناقص لي دو سوليسيون، كنحيد من R لي دو سوليسيون بحال اللي شفنا هنايا اللي هما موان 1 اي 2 sur 3. ثالث حاله اللي شفنا هي ملي كيكون عندي لا غاسين، لا فونكسيون فيها لا غاسين، داكشي اللي دخلت لا غاسين خاصو يكون بوزيتيف، وهذا هو لا كونديسيون الثانيه. هي ملي كيكون عندنا لا غاسين خاص نكتب x كينتمي ل R بحيث داكشي كامل اللي دخلت لا غاسين اكبر او يساوي صفر. الوغ الا كان معادله من الدرجه الاولى زعما متراجحه من الدرجه الاولى كنحلوها في الاول كمعادله وكنديروا جدول ديال الدرجه الاولى، وعاد كنشوفوا في داك لو طابلو فين موجب وهو اللي كيكون دومين دو ديفينيسيون. ولا كان من الدرجه الثانيه كنحلوها كمعادله من الدرجه الثانيه وكنديروا الجدول الخاص بكل دلتا، وديك الساعه كنشوفوا فين اكبر او يساوي صفر في داك لو طابلو، وهذاك هو اللي كيكون لو دومين دو ديفينيسيون. اي فوالا هذا هو ليكزارسيس اللي كنت صيفط لكم ديال لو دومين دو ديفينيسيون. وراه عطيتكم واحد لا سيري دي زيكزارسيس جو بريفير تصايبوها، وعاد vous pouvez m'envoyer باش غنصح لكم si c'est correct ou pas. Et voilà, bon courage.